بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هي محاضرتنا الصوتية الثانية في مادة المدخل لدراسة العلوم القانونية، والتي نستكمل فيها سلسلة محاضراتنا الصوتية. في هذه المحاضرة سنتطرق إلى تمييز القاعدة القانونية عن باقي القواعد الأخرى للسلوك الإنساني. معلوم أن القانون ليس وحده الذي يحكم سلوك وتصرفات الأفراد داخل المجتمع، بل هناك مجموعة أخرى من القواعد تحكم وتوجه هذا السلوك. نذكر منها العادات والتقاليد، المجاملات، قواعد القانون الأخلاقي والقواعد الدينية. بالنسبة لقواعد المجاملات، نعلم جميعا أن العادات والتقاليد وقواعد المجاملات عموما لعبت دورا مهما في تنظيم سلوك الأفراد داخل المجتمع، على اعتبارها سلوكيات توارثتها الأجيال وخضع لها الأفراد في علاقاتهم اليومية واستأنسوا بها. وإذا ما أردنا تعريف قواعد العادات والمجاملات والتقاليد، نقول بأنها مجموعة مبادئ السلوك التي يراعيها الناس في علاقاتهم اليومية ويتوارثون اتباعها والتقيد بها. ومن هذه القواعد طريقة إلقاء التحية، تقديم العزاء، تبادل الزيارات في المناسبات. أيضا تلك العادات والتقاليد والمجاملات التي تراعى بين الدول في ما يخص المعاملات الدبلوماسية بين الدول، أو أثناء تقديم أوراق الاعتماد، أو حين ترتيب ممثل الدول حينما يكون احتفال وطني رسمي، إلى غير ذلك من الأمثلة. فمثل هذه القواعد التي جرى الناس على اتباعها تتفق مع القواعد القانونية في أنها تحكم سلوك الأفراد داخل المجتمع، بحيث يشعرون بإلزاميتها. وهنا مكمن تشابه القاعدة القانونية مع قواعد العادات والمجاملات، حيث كلاهما يهدف إلى تنظيم العلاقات الاجتماعية، إلا أن القاعدة القانونية لها عنصر الإلزام، قواعد العادات والمجاملات والتقاليد ليست لها قوة إلزامية. القاعدة القانونية تختلف كما قلت عن قواعد العادات والتقاليد والمجاملات من حيث عنصر مهم أولي هو الجزاء، وأيضا من حيث الطبيعة. من حيث طبيعة الجزاء، في القاعدة القانونية كما قلنا قاعدة إلزامية، بمعنى الجزاء في القاعدة القانونية من طبيعة قصرية تطبقه السلطة العامة في الجماعة على كل مخالف لها، بينما الجزاء في القواعد الاجتماعية يقتصر على استنكار الناس واشمئزازهم. ويعود السبب في الاختلاف ما بين القاعدة القانونية وقواعد العادات والمجاملات إلى أن الأساس الذي جاءت من أجله القاعدة القانونية هو أن تطبق على الناس جميعا بالقسوة والقصر عند الإلزام، بينما قواعد المجاملات والتقاليد لا ترقى إلى هذا المستوى الذي يجعل السلطة تتدخل لفرض الجزاء على من يخالف قواعد العادات والتقاليد. أيضا ترتبط القاعدة القانونية بتحقيق النظام العام والأمن داخل المجتمع، في حين أن احترام القاعدة القانونية هو إحساس بإلزامية اتباع تلك العادة أو تلك المجاملة إلى غير ذلك. من حيث الطبيعة، في هذين النوعين من القواعد تعتبر قواعد السلوك الاجتماعي قواعد كمالية وتعمل على حمايتها قواعد العادات والتقاليد، بينما القواعد القانونية لا يمكن حمايتها إلا بالإكراه المادي والقصري لمخالفها من أجل الحفاظ على استقرار المجتمع ومصالح الأفراد. الآن سنتطرق إلى عنصر آخر، وهو قواعد الأخلاق والدين. مقارنة القاعدة القانونية بقواعد الأخلاق والدين يجعلنا نقف عند عنصر أساس، هو التمييز أولا ما بين القاعدة القانونية وقواعد الأخلاق والدين. معلوم أن الدين كان هو المسيطر في السابق،
على تنظيم السلوك الإنساني وعلاقات الأفراد في المجتمع، ولكن امتدت بعض قواعد الأخلاق والدين إلى القواعد القانونية، فاقتبست منها قاعدة الالتزام بعدم الإضرار بالغير مثلا، قاعدة عدم قتل الغير أو السرقة، واستمر وجود هذه القواعد إلى يومنا هذا، وستظل باستمرار توجه وتنظم السلوك الإنساني في المجتمع. ونشير إلى أن إلى جانب تشابه القاعدة القانونية بقواعد الدين والأخلاق، هناك مواطن للاختلاف بين القاعدة القانونية وقواعد الأخلاق والدين، من حيث النطاق، من حيث الشدة، ومن حيث الجزاء. اختلافهما من حيث النطاق: يعتبر نطاق القواعد القانونية أقل اتساعا من نطاق القانون الأخلاقي والدين، فالقواعد القانونية لا تهتم بكافة أعمال وتصرفات الإنسان، بل بقسم منها هو الجانب المعاملة للأفراد بعضهم ببعض. أما القانون الأخلاقي والدين فأوسع، لأن قواعدهما كثيرة ومتنوعة، ولا يقتصر نطاقهما على تنظيم التصرفات التي تهتم بها القواعد القانونية فقط، بل أيضا يتناول كل التصرفات الفردية الخاصة، وإن لم يكن لها أي أثر على علاقات الإنسان بالآخرين. الاختلاف على مستوى الشدة يظهر في أن قواعد الأخلاق أكثر تشددا من القواعد القانونية، أي قواعد القانون الوضعي، التي تكون أقل تساهلا نظرا لمقتضيات الضرورة واستقرار المعاملات الاجتماعية.
الاختلاف الثاني على مستوى الشدة. قواعد الأخلاق أكثر تشددا من القواعد القانونية أي القانون الوضعي التي تكون أقل تساهلا نظرا لمقتضيات الضرورة واستقرار المعاملات الاجتماعية، في حين قواعد الأخلاق والدين تهدف دائما إلى تحقيق الإصلاح التام والكمال المطلق للفرد. لذلك قواعد القانون تأخذ دائما عامل المصلحة والمنفعة في اعتباره إلى جانب المثل الأخلاقية التي يحاول تحقيقها. لهذا الإلزام في القانون الأخلاقي ذاتي، في حين هو مادي ومقترن بجزاء في القاعدة القانونية. مثال: تنص القواعد القانونية على الوفاء بالدين في حدود لا يكون فيها الطلب بالوفاء بالدين متقادما. من وجهة نظر القانون الأخلاقي وقواعد الدين، الدين باق في ذمة المدين إلى أن يسدده. لهذا ليس كل ما تسمح به القاعدة القانونية يكون موافقا للأخلاق. من حيث الجزاء، هي النقطة الثالثة من حيث التمييز ما بين القاعدة القانونية وقواعد الأخلاق والدين. تختلف القواعد القانونية عن قواعد الدين والأخلاق من حيث الجزاء، أي أن كما رأينا سابقا القواعد القانونية مؤيدة من قبل السلطة العامة بفرضها بالقوة والإجبار عند الاقتضاء، بينما القانون الأخلاقي يقتصر الجزاء فيه على وخز الضمير، على الاشمئزاز، دون أن تتدخل الدولة في توقيع الجزاء على من يخالف هذه العادات والتقاليد والمجاملات أو القانون الأخلاقي. أيضا الجزاء في القاعدة القانونية مباشر وعاجل، بينما في القواعد الأخلاقية والدينية فآجل غير عاجل، إلا في الحالة التي يمس فيها شخص آخر بتصرفه ويؤدي الأمر إلى ضرورة التدخل لمخالف القاعدة الأخلاقية بجزاء يناسب فعل الذي اقترفه هذا الشخص، وبالتالي الضرر الذي مس الغير. الآن سنتطرق إلى أنواع القاعدة القانونية، وهي أنواع كثيرة يمكننا أن نصنفها حسب وجهة النظر إليها، من حيث طبيعة العلاقة إلى قواعد قانونية عامة، قواعد خاصة. بالنظر إلى موضوعها يمكن أن نقسمها إلى قواعد أساس أو موضوع، وإلى قواعد شكل أو إجراءات مصدرية. بالنظر إلى مظهر القاعدة القانونية نقسمها إلى قاعدة قانونية مدونة أو مكتوبة، أو إلى قاعدة قانونية غير مدونة أو غير مكتوبة. وإذا ما نظرنا إلى القاعدة القانونية من حيث تأثيرها على العلاقة القانونية التي تنظمها، نميز بين القاعدة القانونية الآمرة والقاعدة القانونية المكملة أو المعلنة أو المفسرة. نتطرق بادئا إلى القاعدة القانونية العامة والقاعدة القانونية الخاصة. من أجل التمييز بين هذين النوعين من القواعد ننظر إلى مدى وجود الدولة كطرف في العلاقة القانونية التي تحكمها هذه القواعد. إذا كانت طرفا في العلاقة القانونية باعتبارها صاحبة السلطة والسيادة، فهذه العلاقة تخضع للقانون العام. مثلا القواعد التي تنظم المؤسسات الحكومية والإدارات. أما إذا كانت العلاقة التي تربط ما بين الأشخاص العاديين وتتدخل الدولة باعتبارها شخصا عاديا، عند ذاك نقول أننا أمام قواعد القانون الخاص التي تنظم التصرفات والمعاملات القانونية بين الأفراد فيما بينهم أو بينهم وبين الدولة، حينما تتدخل كشخص معنوي عادي يقوم بأعمال عادية بعيدة عن أعمال السلطة والسيادة، كمثلا عقد البيع والكراء، والأمثلة كثيرة جدا. لكن ما هو معيار التمييز ما بين القانون العام والقانون الخاص؟ أولا، يقصد بالقانون العام مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم العلاقات التي تظهر فيها سلطات الدولة باعتبارها ذات سلطة
وسلطان وسيادة. بمعنى مجموع هذه القواعد القانونية التي تنظم سلطات الدولة المختلفة في البلاد، التي تحدد النظام السياسي للدولة الذي بدوره يحدد علاقة الدولة بالدول الأخرى أو بالأفراد. بينما يقصد بالقانون الخاص مجموعة القواعد القانونية التي تنظم علاقة الأفراد فيما بينهم وبين الدولة باعتبارها شخصا عاديا. بناء على التعريفين السابقين، رأى بعض من الفقه بأن معيار التمييز بين القانون العام والقانون الخاص هو ما إذا كانت الدولة في العلاقة التي تنظمها قاعدة قانونية تعتبر ذات سلطة وسيادة، وبعد نقول القانون العام، أم أنها تتدخل كطرف عادي مساوي لباقي الأفراد، حين ذاك نكون أمام قواعد القانون الخاص. لكن هذا المعيار تعرض للانتقاد من طرف العديد من الفقهاء لعجزه عن استيعاب جميع القواعد القانونية، لأن في بعض منها لا توجد الدولة طرفا في العلاقة التي تنظمها، مما جعل بعض الفقه يقترح معايير أخرى. فاقترح البعض معيارا يستند إلى غاية القواعد القانونية، بينما اقترح البعض الآخر معيارا يستند إلى الخصائص الجوهرية لهذه القواعد، فيما اقترح آخرون معيارا يستند إلى جزاءات القواعد القانونية. فحسب معيار غاية القاعدة القانونية، القانون يكون عاما متى كان يهدف إلى تحقيق الصالح العام، ويكون خاصا حينما يسعى إلى تحقيق المصالح الخاصة. ولكن هذا المعيار ليس دقيقا، لأن بعضا من قواعد القانون العام تروم تحقيق المصلحة الخاصة، مثلا الحريات في الدستور، كما أن بعضا من قواعد القانون الخاص تأخذ المصلحة العامة بعين الاعتبار، كمثال النفقة بين الآباء والأبناء. حسب معيار الخصائص الجوهرية للقاعدة القانونية، نقول بأن قواعد القانون العام هي آمرة يخضع فيها الفرد لإرادة الدولة، بينما قواعد القانون الخاص هي مكملة تخضع لإرادة الأفراد الذين يمكنهم الاتفاق على خلاف حكمها. ولكن هذا المعيار أيضا غير صالح للتمييز بين القانون العام والقانون الخاص، على اعتبار أن القانون العام ليس دائما آمرا، مثلا تنصيص الدستور على الحريات، كما أن القانون الخاص ليس دائما مكملا، مثلا منع التنازل عن تركة إنسان على قيد الحياة أو التصرف فيها بأي نوع من أنواع التصرف. حين إذا ما نظرنا إلى معيار جزاءات القاعدة القانونية، هناك فوارق تقنية بين القانون العام والقانون الخاص. أهم هذه الفروق: بالنسبة للقانون الخاص يمنع على الفرد اقتضاء حقه بنفسه، بينما في إطار القانون العام يمكن للإدارة أن تتدخل باعتبارها صاحبة السلطة والسيادة بالتنفيذ المباشر والفوري من خلال الحكم القضائي. في القانون الخاص يتم تنفيذ الحكم بواسطة طرق خاصة تسمى طرق التنفيذ، في حين لا يعمل بمثل هذه الطرق في إطار القانون العام تجاه الدولة، حيث يتم الفصل في النزاعات المرتبطة بالقانون الخاص أمام المحاكم العادية. أما النزاعات الخاضعة للقانون العام فيرجع فيها إلى نوع خاص من المحاكم، هي المحاكم الإدارية أو المحكمة الدستورية. بالرغم من كل هذه المعايير، هناك عدة ميادين يتداخل فيها كلا القانونين العام والخاص، مما جعل بعض الفقهاء يتحدثون عن ظاهرة تعميم القانون الخاص، وبعضهم تحدث عن ظاهرة خوصصة القانون العام. الآن سنتطرق إلى فروع القانون العام والقانون الخاص. أولا، فروع القانون الخاص. للقانون الخاص باعتباره مجموعة من القواعد القانونية تنظم العلاقات بين الأفراد فيما بينهم أو بينهم وبين الدولة باعتبارها شخصا عاديا، نجد مجموعة من أنواع هذا الفرع من القانون، منها القانون المدني، التجاري، قانون الشغل، الدولي الخاص.
القانون المدني إذا ما أردنا تعريفه نقول بأنه مجموعة من القواعد القانونية التي تتعلق بحياة الفرد باعتباره عضوا في أسرة، وتنظم علاقته بغيره من الأفراد فيما لم يتناوله بالتنظيم فرع آخر من فروع القانون الخاص. والقانون المدني هو أصل القانون الخاص كله بجميع فروعه، وعنه تفرعت عدة فروع حيث يرجع إليه فيما لم يرد نص خاص باعتباره الشريعة العامة. وينقسم القانون المدني إلى قسمين: قسم الأحوال الشخصية أي حالة الشخص وأهليته وعلاقته بأسرته وما يترتب عنها من حقوق وواجبات. قسم الأحوال العينية ويشمل كل ما يتصل بنشاط الشخص بالنسبة إلى الأموال من حيث تعريف المال وأنواعه وبين الحقوق الشخصية إلى غير ذلك. القانون التجاري هو مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم التجارة ونشاط التجار، سواء كانوا أشخاصا ذاتيين أو أشخاص معنويين كالشركات، حيث يبين القانون التجاري متى يعتبر الشخص تاجرا، متى يعتبر العمل تجاريا، ما هي واجبات التجار، أنواع الشركات إلى غير ذلك من القواعد التي يوضحها ويحددها هذا القانون. قانون الشغل هو مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم علاقات العمل الفردية والجماعية التي تنشأ بين العمال وأصحاب الأعمال. بعبارة أخرى، هذا القانون ينظم علاقات الشغل الفردية، مثلا ساعات العمل، الإجازة الأسبوعية والسنوية، إجازة المرض، الحد الأدنى للأجر، سن تشغيل الأحداث إلى غير ذلك. كما ينظم علاقات الشغل الجماعية كالاتفاقيات الجماعية ونقابات العمال، ممثلي العمال، الإضراب إلى غير ذلك. لذلك ينظم هذا القانون كل ما يتعلق بحماية الأجراء من الاستغلال باعتبارهم الطرف الضعيف في علاقة الشغل. للقانون العام أيضا فروع، باعتباره مجموعة من القواعد التي تنظم علاقة الدولة بغيرها من الدول وبالأفراد باعتبارها ذات سلطة وسيادة. نميز بين القانون الدولي العام والقانون العام الداخلي. فعلى اعتبار أن الدولة هي من لها السلطة والسيادة تتدخل في علاقات قانونية مع أفرادها داخل حدود جغرافية، هنا يتم ضبط هذا النوع من العلاقات في إطار القانون العام الداخلي الذي يسود الدولة أي داخل الدولة، لكنها قد تتدخل في علاقات قانونية مع دولة أخرى. في هذه الحالة يتم اللجوء إلى تنظيم هذا النوع من العلاقات في إطار القانون العام الخارجي، أو كما يطلق عليه أيضا بالقانون الدولي العام. ويتناول القانون العام الداخلي فروعا عدة، مثلا القانون الدستوري، القانون الإداري، القانون المالي وغير ذلك. القانون الدولي العام هو مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم علاقات الأشخاص المعنوية الدولية ببعضها البعض، سواء في حالة السلم أو في حالة الحرب أو في حالة الحياد. ويقصد بالأشخاص المعنوية الدولية الدول والمنظمات الدولية. ويستمد هذا القانون مصادره من المعاهدات الدولية، العادات والأعراف التي أفرزتها الممارسات الدولية، المبادئ العامة، قرارات محكمة العدل الدولية بالعين. أما القانون العام الداخلي فيتكون من عدة فروع كالقانون الدستوري والإداري والمالي. إذا ما أردنا تعريف القانون الدستوري نقول هو مجموعة من القواعد الأساسية التي تبين شكل الدولة ونظام الحكم فيها، وتحدد السلطات العامة في الدولة ونطاق كل سلطة، كما تبين الحريات العامة التي يتمتع بها الأفراد وما لهم من حقوق وما عليهم من واجبات. أما القانون الإداري فهو مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم نشاط الإدارة وكيفية قيامها بأداء وظيفتها وكيفية مراقبة الأفراد لأعمالها والجهة المختصة بذلك، كما
يشمل تنظيم الجهاز الإداري في الدولة والعلاقة بين الإدارة المركزية والإدارات المحلية في الأقاليم والعلاقة بين الإدارة وموظفيها وتنظيم أموال الدولة والفصل في المنازعات التي تقوم بين الإدارة من جهة والأفراد من جهة ثانية. أما القانون المالي هو مجموعة من القواعد القانونية التي تنظم مالية الدولة من حيث إيراداتها ومصروفاتها، بحيث يبين مداخيل الدولة من ضرائب وقروض داخلية ومصاريف أيضا وغير ذلك من النفقات التي يتم تحديدها بموجب القانون المالي، ويحدد شكل النفقات على مختلف القطاعات كمثلا التعليم والصحة والأمن، كما يعين القانون المالي القواعد التي تتبع في تحضير الميزانية السنوية وفي تنفيذها. إلى جانب هذه الفروع هناك فروع مختلطة ما بين بين قواعد القانون الخاص وقواعد القانون العام، ويتعلق الأمر بالقانون الجنائي، بقانون المسطرة المدنية، وبالقانون الدولي الخاص. القانون الجنائي يعتبر من الفروع المختلطة نظرا لاختلاف وجهة نظر الفقه إليه، فهناك من اعتبره يدخل ضمن القانون العام، فرع آخر من الفقهاء اعتبره من فروع القانون الخاص، واتجاه آخر من الفقه اعتبره قانون مختلط، ويمكن تعريفه بأنه مجموعة من القواعد القانونية التي تحدد الأفعال التي تعد جرائم والعقوبات المخصصة لها، وكذا الإجراءات التي يجب اتباعها من أجل جبر الضرر عند وقوع الجريمة من حيث البحث عن المجرم وضبطه وتقديمه للمحاكمة. قانون المسطرة المدنية أو كما يصطلح عليه بالقانون القضائي الخاص يشمل القواعد القانونية التي تبين التنظيم القضائي في الدولة، وتحدد اختصاص المحاكم، وتنظم الإجراءات والمواعيد الواجبة الاتباع في التقاضي والمحاكمة والفصل في الخصومات وتنفيذ الأحكام الصادرة فيها. القانون الدولي الخاص هو مجموعة من القواعد القانونية التي تبين المحكمة المختصة والقانون الواجب التطبيق بالنسبة للعلاقات القانونية والروابط ذات العنصر الأجنبي، ويدخل ضمن إطار القانون الدولي الخاص كل القواعد التي تنظم الجنسية والقواعد الخاصة بالموطن وبمركز الأجانب. الآن سنتطرق إلى نوع آخر من القواعد، وهو القاعدة القانونية الموضوعية والقاعدة القانونية الشكلية. بالنسبة للقاعدة القانونية الموضوعية يطلق عليها أيضا قواعد الأساس أو الجوهر أو الموضوع، وكما يدل عليها اسمها، هي تلك القواعد التي تهدف تحديد الحقوق والواجبات في نطاق العلاقة التي تنظمها، وهذا النوع من القواعد يتواجد في أغلب فروع القانون سواء القانون العام أو الخاص، وهكذا. فمعظم القواعد الواردة في قانون الالتزامات والعقود أو مدونة الشغل أو مدونة التجارة هي قواعد موضوعية، أي تهتم بموضوع، لها موضوع محدد، تتكفل بتنظيم مصادر الحقوق وآثارها، وأيضا الجزاءات المترتبة في حالة مخالفتها. بينما قواعد الشكل هي مجموعة من القواعد القانونية التي تبين الطرق والإجراءات التي على الشخص اتباعها من أجل ضمان احترام حقوقه المكتسبة في إطار القواعد الموضوعية. يطلق أيضا على قواعد الشكل بالقواعد المسطرية أو الإجرائية، وتتمثل في قانون المسطرة المدنية وقانون المسطرة الجنائية. النوع الثالث من القواعد هي القاعدة القانونية المدونة أو المكتوبة، والقاعدة القانونية غير المدونة أو العرفية، أي القاعدة غير المكتوبة. المعيار الأساس للتمييز ما بين القاعدة القانونية المكتوبة وبين القاعدة القانونية غير المكتوبة هو هذا العنصر، أي عنصر الكتابة. فقد تكون القاعدة القانونية مكتوبة وواضحة من حيث عباراتها، وتكتب من طرف السلطة المختصة،
بإصدارها في نص قانوني في الجريدة الرسمية. أما القاعدة القانونية غير المكتوبة فهي التي استقرت في الأذهان، لذلك نطلق عليها بالعرف. النوع الرابع من القواعد هي القاعدة القانونية الآمرة أو الجازمة أو الناهية، والقاعدة القانونية المكملة أو المعلنة أو المفسرة. نأخذ النوع الأول لنفهمه بادئا. مفهوم القواعد الآمرة والمكملة ومجالها. القاعدة القانونية الآمرة هي التي لا يجوز للأفراد الاتفاق على مخالفة أحكامها أو الاتفاق على تبني أحكام غير أحكامها، وترجع هذه الإلزامية إلى ارتباطها الوثيق بالمصالح الحيوية التي تنظمها والمتعلقة بالنظام العام داخل المجتمع. هذه القواعد تصدر عن السلطة العامة لأنها آمرة كما قلنا، لأن السلطة العامة هي التي تسهر على تنظيم كل ما يتعلق بضمان الأمن والاستقرار والحفاظ على المصلحة العامة داخل المجتمع. مثال: القاعدة التي تحرم القتل هي قاعدة آمرة على الأفراد احترامها، ولا يمكنهم التهرب من تطبيق حكمها والاتفاق على تطبيق حكم آخر. حتى إذا ما اتفقوا فاتفاقهم هذا يعد باطلا ولا يحول دون معاقبة القاتل ولو تعلق الأمر باتفاق على القتل بدافع الشفقة. أما القاعدة المكملة أو المفسرة أو المعلنة هي القواعد التي تنظم العلاقات بين الأفراد داخل المجتمع، ولكن يترك لهم حرية الاختيار بين التقيد بأحكامها وبين اختيار أحكام أخرى. مثلا ما نص عليه الفصل 230 من قانون التزامات العقود: الالتزامات التعاقدية المنشأة على وجه صحيح تقوم مقام القانون بالنسبة لمنشئها. هذا مثال يبين لنا أن هناك قاعدة تكمل الإرادة واتفاق الأطراف بموجب الفصل 230. أيضا هناك الفصل 515 من قانون التزامات العقود الذي ينص على أن للمشتري ثمار الشيء وزوائده سواء كانت مدنية أو طبيعية ابتداء من وقت تمام البيع، ويجب تسليمها إليه معه ما لم يقضى الاتفاق بخلافه. فهذه القواعد المكملة تفترض تجاه إرادة الأفراد، أي تفترض الأخذ بالأحكام المنصوص عليها في هذه القواعد إذا هن بموقع إغفال أو نسيان فيما بين الأطراف من أجل تكملة إرادتهما، على اعتبار أن القانون قد ترك لهما تنظيم مثل هذه المسائل التي لا تتعلق بالمصالح العليا للمجتمع بل بعلاقات تربط ما بين فردين أو أكثر وتنظم علاقاتهما. نشير هنا إلى أن القواعد المكملة يطلق عليها أيضا القواعد المفسرة على اعتبار أن القاعدة تفسر إرادة المتعاقدين في حالة سكوتهم عن مسألة ما. عنصر الإلزام في القاعدة المكملة، حينما نقول قاعدة المكملة نقول ليس هناك إلزام، والحال أن عنصر الإلزام موجود أيضا في القاعدة المكملة. فحينما نقول أن القواعد المكملة هي القواعد التي يجوز للأفراد الاتفاق على مخالفة أحكامها، فهذا لا يعني أنها ليست قواعد ملزمة ما دام يصح للأفراد الاتفاق على مخالفتها، ذلك أن القواعد المكملة هي قواعد قانونية، وخاصة الإلزام تهم كل أنواع القواعد القانونية على اختلاف أنواعها. كل ما هناك أن القواعد القانونية المكملة لا تطبق إلا إذا توافرت شروط تطبيقها، ومن هذه الشروط عدم وجود اتفاق على مخالفة أحكامها. فإذا وقع الاتفاق على ما يخالف القاعدة المكملة فإنها لا تطبق لعدم توفر شروط تطبيقها، ولكن هذا
لا ينفي عن القاعدة المكملة صفة الإلزام، أي الإلزام يكون بين الطرفين المتعاقدين اللذين ارتضيا تلك القاعدة. إذن القواعد الآمرة ملزمة بذاتها، بينما القواعد المكملة ملزمة لإرادة الأطراف الذين اختاروا أن تطبق عليهم تلك القاعدة القانونية. إذا ما أردنا أن نميز ما بين القاعدة الآمرة والقواعد المكملة نقول إن تقسيم القواعد القانونية إلى آمرة ومكملة. آمرة أي لا يجوز مخالفتها، مكملة يجوز مخالفتها والاتفاق على استبعاد أحكامها والأخذ بقواعد أخرى. نجد أن هذا التمييز مهم جدا، ولكن إذا ما رجعنا إلى آراء الفقهاء نجدهم يعتمدون معايير عدة يمكننا أن نلخصها في معيارين أساسيين. المعيار الأول هو المعيار اللفظي أو المادي، بينما المعيار الثاني هو معيار موضوعي أو معنوي. المعيار اللفظي، وفق هذا المعيار يتم التمييز بين القاعدة الآمرة والقاعدة المكملة من خلال ألفاظ النص، والأمثلة عن ذلك كثيرة. مثلا نجد نصوص قانونية تتضمن عبارات مثل لا يجوز، يقع باطلا، يعاقب. هناك أمثلة كثيرة. مثلا نأخذ الفصل 607 مكرر من القانون الجنائي الذي جاء بمقتضيات آمرة، يعاقب بالسجن من 10 سنوات إلى 20 سنة. أيضا الفصل 59 من قانون التزامات العقود الذي ينص على أنه يبطل الالتزام الذي يكون محله شيئا أو عمل مستحيل. إذن كما تلاحظون المعيار اللفظي نستشفه من اللفظ الذي استعمله المشرع في الفصول أو مواد القانون. أيضا القاعدة القانونية المكملة إذا كانت ألفاظ النص فيها تفيد جوازية الاتفاق على مخالفتها نكون أمام قاعدة قانونية مكملة. مثلا نجد بعض الفصول أو المواد في القانون تتضمن بعض العبارات مثل ما لم يقضي الاتفاق بخلافه أو ما لم يتفق على غير ذلك. هذه العبارات تفيد أنه يمكن للأفراد الاتفاق على مخالفة هذه الأحكام، والأمثلة كثيرة عن ذلك. نأخذ الفصل 637 من قانون التزامات العقود الذي نص على ما يلي: مصروفات التسليم على المكري، ويتحمل كل من المتعاقدين مصروفات رفع الشيء المكترى وتسلمه، وكل ذلك ما لم يجري العرف أو يقضي الاتفاق بخلافه. أيضا المادة 481 مدونة التجارة التي تنص على ما يلي: يستحق السمسار أجرته من الطرف الذي كلفه ما لم يوجد اتفاق أو عرف يقضي بخلاف ذلك. هذا عن المعيار الأول، المعيار اللفظي. المعيار الثاني هو معيار موضوعي أو معنوي. في بعض الأحيان لا يسعف المعيار اللفظي من أجل أن نميز ما بين القاعدة الآمرة والقاعدة المكملة. لهذا نبحث عن معيار آخر هو المعيار الموضوعي أو المعنوي، بمعنى معيار يقتضي منا البحث في مدى ارتباط القاعدة القانونية بالنظام العام أو بالمصلحة الفردية. فإذا كانت القاعدة القانونية مرتبطة بالنظام العام وحسن الآداب كانت آمرة، أما إذا كانت مرتبطة بالمصلحة الفردية كانت مكملة. لكن الإشكال الذي يمكن أن يطرح هنا هو تحديد مفهوم النظام العام وحسن الآداب، ويطلق عليه في التشريع المغربي عبارة الأخلاق الحميدة. فمفهوم النظام العام مفهوم مرن فضفاض يصعب تحديده بدقة، يختلف باختلاف الزمان والمكان وأيضا تبعا للأفكار والتوجهات المعتمدة داخل الدولة. والنظام العام إذا أردنا تعريفه نقول هو مجموعة من الأسس الاقتصادية والسياسية والاجتماعية والخلقية المرتبطة بمجتمع معين. ويأخذ المشرع المغربي بمعيار النظام العام
في العديد من المواضيع، كما في الفصل 62 من قانون الالتزامات والعقود، الذي جاء فيه: الالتزام الذي لا سبب له أو المبني على سبب غير مشروع يعد كأن لم يكن، ويكون السبب غير مشروع إذا كان مخالفا للأخلاق الحميدة أو للنظام العام أو للقانون. هذا هو مضمون ومحتوى الفصل 62 من قانون الالتزامات والعقود. وفق هذا الفصل يمكن أن نقول: نعتبر النظام العام هو كل ما يرتبط بحماية الفرد من كل أنواع الاعتداءات كجرائم السرقة والقتل وغيرها، كل ما يتعلق بحماية الأسرة من كل أنواع الفساد كتنظيم الزواج والطلاق والحضانة. النظام العام هو أيضا كل ما يرتبط بحماية النظام السياسي للدولة بالتصدي لكل أنواع الفساد وحماية نظام الحكم والحريات العامة. النظام العام يشمل أيضا حماية الأخلاق العامة بمنع الزنا وجريمة الاغتصاب. أيضا مفهوم النظام العام يعني أيضا حماية الاقتصاد الوطني بحماية نظام النقد والإنتاج وتنظيم العلاقة بين الشركاء الاقتصاديين الخارجيين وتنظيم علاقات العمل ما بين العامل أو الأجير ورب العمل. وعليه ما يعتبر من الأخلاق الحميدة في بلد ما قد لا يكون كذلك في بلد آخر، ومثال ذلك ممارسة البغاء أو فتح ناد لممارسة القمار يعتبر خرقا للآداب الإسلامية، في حين لا يعتبر كذلك في الدول الغربية. إذن هنا نعود للسلطة التقديرية للقاضي للنظر في كل حالة تعرض عليه على حدة من أجل تحديد ما يتعلق بالنظام العام، أي بالمصلحة العامة والعليا للمجتمع وبالآداب والأخلاق المرتبطة بذلك المجتمع وفق الحد الأدنى من القيم الأخلاقية اللازم مراعاتها في المجتمع. انتهت محاضرتنا الخاصة بأنواع القواعد القانونية، ونستأنف بمحور جديد.